وداني من غير ما تسلم. الاسم سيد درويش البحر، الوالد المعلم درويش البحر، صناعته النجار. فللإنسان في كل مكان في وطننا العربي أسلوب في التعبير عن ذاته، في الحزن، في الفرح، في الغنى، في الزفاف، في الموت، في ألحان القدماء المصريين. يا لطيف، قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا بعد الشدة الفرج. اشتغلت في كل حاجة، تعبت، والفرصة ما بتجيش غير مرة واحدة بس. اسألني أنا. الدنيا يا ولدي لها وشين، ابيض واسود. لما تبقى بيضة قدامك افتكر الاسود عشان تسلم، ولما تبقى سودة افتكر الابيض عشان تقدر تعيش. ده احنا صغيرين قوي يا سيد. لا يا ماما، احنا صغيرين، احنا كبار قوي بس مش عارفين نشوف نفسنا. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ات، ما تخليش حاجة تفوتك.